Oui. Oh, bonjour. Donc, l'autre fois, on a vu le Git. شفنا زاد un petit peu de Ngit. Ngit, c'est un outil qui va nous permettre d'utiliser Git, mais à travers une interface, à le navigateur interne. Mais, Lio, qu'est-ce qu'on va faire? On va refaire ce qu'on a commencé l'autre fois, euh, avec un exercice d'application, puis on passe عند واحد منكم انتم. Donc, ونخدموا exercice d'application. Donc, j'ai essayé. Je connais, il est en train d'écrire. Non, c'est bon. B. B. Donc, on a donc, نديو على البيرو. Sinon, Monsieur ما باش عم بارطاج d'écran. B, سامحوني. Ok, écran. Ok. Test kit. d'ailleurs خلينا نفصل. C'est bon. قاعدين نشوفوا في ال. monsieur. Ok. Oui, monsieur. Donc, اليوم نفصل. شوف. على البيرو أنا عندي دوسي اسمه تيست جيت. تبعوا ساعة توا. من بعد توا نخدموا عند واحد منكم. وماذا بيا اللي ما فهمش مليح الجمعة اللي فاتت هو اللي نخدموا عنده هو. باهي. دونك دونك هو جيت شنو؟ سي ان سيستيم دو فيرسيونينغ. قلنا اللي هو سي ان سيستيم دو فيرسيونينغ. فما دو تيب دو سيستيم دو فيرسيونينغ. فما الديستريبيوي. وشنو اخر النوع الاخر شنو؟ آه. مش محضرين الكل. وفما centralisé. السنتراليزي. دونك شنو الديفيرنس ما بيناتهم الاثنين؟ centralisé عندك tous l'équipe عندهم un seul serveur. باهي. alors que distribué كل واحد من l'équipe عنده copie من السيرفر de façon كي تيحوا نطنوا على حكاية وكا يكمل يخدم على روحه. اوكي واضح. اسكو الكلام هذا واضح للناس الكل ولا لا؟ Oui, monsieur. اوكي. Oui, monsieur. باهي. دونك شنو عندنا؟ عندنا دوسي على البيرو هاكا كيما اسمه تيست جيت. بون انيسيالمون الدوسي هذا فارغ راكم تشوفوا. باهي. دونك نبي نحطه هكايا. باهي. اول كوموند نتابيوها بور انيسياليزي ان ديبو جيت هي جيت انيت. dès que انا نكتب جيت انيت هو il va créer un dossier caché اسمه .git. هذوما جيت يستعملهم باش من بعد معناها يسوي لي شونجمون نتاع لي فيشيي نتاع البروجي نتاعي. باهي. انيسيالمون ما فما حتى شيء هو ديجا هاكا حط لك البرانش ماستر. باهي. باش تفهموني اكثر اون فا فير معناها باش نحل ان جيت باش تفهموا اكثر معناها على خاطر الانترفاس معناها الانترفاس جرافيك باش تعاونكم في الفهم اكثر. جوست ديماري السيرفر. باهي. بور لانستون جوست هو هذايا الشمان نتاع البروجي الصغير دو تيست نتاعنا. دونك nothing to commit. باهي. دي انا جو في كريي باش نحل في اس كود. في اس كود اوبن فولدر على البيرو تيست جيت. تيست جيت وديجا في اس كود يكبتيلك اللي انت في البرانش ماستر. باهي. نعمل فيشي جديد نسميه باغ اكزومبل readme.md.
فيه حاجات allow to mode. شفتوا هوني في الانترفاس جرافيك شنو يصير ديجا قالك شنو بون سي ان نوفو فيشي هاكا نيو بون ما فما حتى كوميت كي نجيو لهنا للانترفاس بون نرجعو لهنا ونقولو git statut git status يقولك انت راك في البرونش ماستر و no commit yet y a pas de commit pour l'instant و untracked files les fichiers non traqués اللي هو le readme.md pour que ce fichier là معناها soit traqué par Git معناها réellement traqué شنو Git il va traquer معناها il va suivre les changements نتاع الفيشير هذايا mais pour l'instant il n'est pas dans une zone ce qu'on appelle staging area donc on va ajouter ce fichier là dans une zone qu'on appelle staging area pour que Git puisse aller suivre les changements de ce fichier là jusqu'à présent est-ce que واضح ولا لا mais على خاطر تنجم عندك plusieurs fichiers mais فما des fichiers تحب تاجوتيهم في staging area وفما des fichiers لا. On va voir en بعد اللي فما des fichiers qu'on va ignorer يعني ما تخليش جيت يتبعهم على خاطر هما كيما نقولوا نحن les fichiers log ولا les fichiers temporaires lorsqu'on va travailler معناها avec les كيفاش les frameworks les différents frameworks فما des dossiers à ignorer على خاطر هذوكم معناها فيهم plusieurs fichiers temporaires etc etc mais est-ce que pour l'instant كلامي واضح والا نعاود نفسر وي واضح مسيو اوكي شوف المنطق. دونك واضح اوكي به دونك هذايا الفيشي ريدمي به باش نعمل انا باش نعمل جيت اد readme.md به جيت ستاتيو نكبر شوية شوية به جيت ستاتس دونك هذاك ريدمي معناها اجوتيناه في staging area به شوف نحبكم تتبعوا معايا كي نعمل نكتواليزي لهنا بون ما فما حتى شيء مي جوست il est ajouté بلس 1 نعاود نكتب جملة أخرى باغ اكزومبل ضريمي بسو نونجستري نرجع لهنا نقول له git statut status باهي شوفوا هنا قال لك هذايا ديجا موجود مي فما موديفيكاسيون دونك لا بارتي كان ثبتو لهنا كي عملت دو زونطري هو زاد لهنا دو ليني دونك هذوكم حاجات جدد par rapport à ce qui a été mis dans le staging area دونك من الاول كي صنعناه الفيشي وكتبنا فيه hello to the monde وهذاك حطيناه في staging area معناها كيما نقولوا جيت قيدوا عنده اكوتي مي ديكو نحنا زدنا الجملتين معناها لي دو ليني هذوكم حاجات جدد par rapport à ce qui était écrit في staging area du coup فما حاجات modifiées pour que je puisse معناها ajouter ces changements là لازم كيف نعاود git add j'ajoute les modifications dans le fichier readme كي نعمل git statut دونك الفيشي هذاك تراكي وقاعد يتبع فيه فما اون كوموند هاي كنشوفو فيها git rm تيري كاش تحط اسم الفيشي to end stage باش تنحي لي شونجمون هذوكم في الستيجنج اريا معناها كان نعمل git rm تيري كاش readme.md ونعاود نعمل git statut باش يقول لك الفيشي هذاك نون تراكي دونك هكا اللي حطيناهم قبيله في staging اريا مشى فسخهم والفيشي هذايا il appartient للstaging اريا دونك رجع untracked file معناها parmi les fichiers non traqués هو هنا يلستيلك في les fichiers non traqués اللي فيهم readme.md
نعاود دونك باش ناجوتي كل شيء git add دونك point par exemple point معناها ياجوتي اللي في الدوسي كورون git statue status هذوك ملي معناها الفيشي يتحط في staging area توا باش نعمل commit git commit -m pour indiquer الميساج نتاعنا نقولو نحنا first commit اوكي نجي لهنا سي بون نجي هنايا شفتوا هذاك اول نوع نتاع الكوميت نتاعي دونك هذا اسم الكوميت باي فلان الفلاني والوقت بالضبط شنو صار كي تسيليكسيوني هكا كي تسيليكسيوني الفيشي ريدمي يقول لك راهو في الكوميت هذايا راهو تزادوا 3 لين 1 2 3 وفاهو الكتيبه نتاعها ايه باش يبدا عندكم الان جيت انستالي على الماشين نتاعكم لازم عندكم النود جي اس انستالي النود جي اس المره الاخرى كانت تفكروا في الوقت قرينا على البوت ستراب شفنا اللي فما باش تنستالي انت البوت ستراب بال ام بي ام لازم يبدا عندك نود جي اس انستالي تتفكروا ولا لا أي باهي دونك سي با لا بين نعاود أي مسا وباش تنستالي الانجيت يشوفي تكتب انجيت انستال جو كخوا ام بي ام انستال انجيت هذيك ام بي ام juste commande ايوه npm install انستال انجيت -g ouais تيري جي بور دير جلوبال معناتها والا ديريكت ام بي ام انستال ولا اي انجيت باهي انجيت راهو جوست باش يعاونكم باش تشوفوا شنيا دو كوا يلساجي باهي نحنا باش نزيدو كيلكو موديفيكاسيون في البرانش ماستر هذايا ومن بعد on va créer une nouvelle branche qu'on va appeler develop ونخدموا عليها ومن بعد on va fusionner باهي je vous montre par exemple نحنا هنا ايش باش نعملو باش نزيدو par exemple un autre fichier اسمه index.html donc html ونيش عندنا découverte de git باهي h1 tout le monde index div Lorraine tac ok donc نجي هنا نعمل git statut ok donc عنده الفيشي هذاك باهي autre chose je vais créer توا deux dossiers dossier اسمه CSS ودوسي اسمه JS دونك شعندنا لهنا نرجع هنا شعندك بون هو عمل في وسطه كنترول اكس باهي عندنا دو دوسيي CSS و JS الزوز فارغين كي نجي لهنا بون pour l'instant bon il a capté juste l'index.html كي نجي هوني ونقول له git statut يقعد يشوف كان في الاندكس HTML اللي هو نون تراكد untracked files اللي هو l'index alors que les autres dossiers مش قاعد يشوف فيهم mais lorsqu'on va créer des fichiers dans les dossiers وقتها يولي كابتي فيهم donc الدوسي كي يبدا تكريه فارغ ما يشوفوش mais dès que تحط فيه des fichiers وقتها باش يولي يشوف donc qu'est-ce qu'on va faire في وسط الدوسي هذايا باش نحط فيشي ستيل باغ اكزومبل بوان سي اس اس باهي وهنايا في وسطه باش نحطو سكريبت بوان جي اس باهي نرجع هوني جيت ستاتيو توا ولا يشوف السي اس اس دوسي سي اس اس على خاطر تحته فيشي و جي اس بون ديبوج بوان لوج هذايا يظل يتزاد باغ
من شو اسمه من VS Code normalement. باهي خلي هذاك هكاك. توا qu'est-ce qu'on va faire? On va installer Bootstrap. باهي المرة الأخرى كيفاش خدمنا المرة الأخرى باش زدنا البوتستراب تتفكروا ولا لا؟ شكون ينجم يجاوبني؟ Jean, monsieur, question. Lorsqu'on a installé انستال Bootstrap كيفاش Mm. زدنا البوتستراب للبروجي نتاعنا المرة الأخرى؟ Ouais. كيفاش زدنا ان البوتستراب؟ بي ام انستال npm بوتستراب. لا قبل npm install لازم npm init لازم تينيسياليزي صحيح ولا لا؟ هاي npm init باش يقول لك الباكيج نيم اسمه تيست جيت اوكي الفيرسيون واحد ديسكريبسيون اون سون فو كل تك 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 اوكي باهي هو il vient de créer هنا package.json package.json فيه الديسكريبسيون كل باهي كي نرجع هنا هنايا نقول له git statut شنو يشوف في الدوسي سي اس اس يشوف في الديبوج لوج والاندكس مازال جديد والجي اس والباكيج بوان جيسون باهي توا انا نحب نستالي بوتستراب شنو نقول له npm اي bootstrap اوكي باش يهبط بوتستراب باهي فين باش يهبطو في الدوسي node modules نرجع هنايا il a créé un dossier اسمه node modules باهي دونك كي نعمل git statut شنو قاعد يشوف قاعد يشوف في النود موديولز وباكيج لوج اتسيتيرا اتسيتيرا باهي نعمل انا توا فما سكون ابل ان فيشيي اللي يقراه جيت واللي اسمه جيت انيور جيت اجنور معناها لازم في جيت لازم فما حاجات تينيوريهم باغ ديفو يقول قايل علاش باهي برونون ليكزومبل نتاع باغ اكزومبل شو اسمه الفريم ورك سيمفوني تسمعوا بيه سيمفوني ولا لا نورمالمون فما شكون خدم بيه باهي بي اتش بي فريم ورك بي اتش بي سيمفوني فما عنده دوسي اشاك فوا سيمفوني يستعملوا باش يحط فيه لي فيشي تمبورير نتاعو ولا لا وهذاك ياكل برشا اسباس وكل ما يراني سيمفوني كل ما يتفسخوا دي فيشي ويتحطوا دي فيشي جدد اتسيتيرا اتسيتيرا دونك الدوسي هذاك لازم يتنيورا علاش على خاطر فيه بلوزيور معناها فاي فيان بلوزيور ليكتور واكريتور اشاك معناتها كيفاش كومبيلاسيون تاع البروجي كامل واشاك حتى اكسي انت باش تمشي معناها باغ اكزومبل من الباج هذه للباج هذه كل شيء يتقيد فما سكون ابيل لي فيشي لوج بور انديكي ليستوريك واش عمل هذا واش عمل ليوتيليزاتور هذا اتسيتيرا اتسيتيرا دوكو البارتي هذيك نتاع لي فيشي لازمها doit être ignorée كيلكو شنو يصير لازم تينيوريها وجيت ما يتبعهاش dans notre cas نحن on a utilisé l'npm وطلع لنا الباكيج بوان جيسون الباكيج بوان جيسون شفنا اللي فيه كيما نقولوا لي ديبوندونس الكل توا بور لانستون عندنا كان البوتستراب نحن مي ثما دوتر بروجي اللي فيهم بليزيور ديبوندونس بليزيور معناها بلوجين اي اوتي تستعملوهم للبروجي نتاعكم دونك هو باش يمشي يجوتي ان فيشي نود موديولز باهي كي انا نجي نهار توا البروجي هذا بديت فيه انا قاعد نخدم باش نحطه على جيت هاب ولا بيت باكيت باهي فما صحابي باش يخدموا معايا في نفس البروجي انا باش نطلعوا على البيت باكيت مانيش باش نبعث شوف هذا ديبوج بوان لوج مانيش باش يتبعث لازم ما يتبعثش نود موديولز كيف على خاطر شوف نود موديولز تو بور لانستون فما بوتستراب هكا مي انت تنجم تستعمل بليزيور ديبوندونس لازمك تينيوري الدوسي نود موديولز وتينيوري تو سكي بوان لوج وفما حاجات لازمك تينيوريهم بيان سور
كي باش تحط عندي على البيت باكيت صاحبك يجي باش يكلوني لو بروجي اللي موجود في البيت باكيت عنده هو في الماشين نتاعو يهبط البروجي دونك يهبطوا له شنو يهبط له البوان جيت يهبط له سي اس اس اي جي اس الاندكس الباكيج بوان جيسون والباكيج لوك به يبدا هو عنده الباكيج بوان جيسون جوست هو يعمل ام بي ام انستال دوكو لا كوموند هذيك يمشي يشوف يقرا لي ديبوندونس اللي موجودين في البروجي هذاك ويهبطهم اوتوماتيكمون بور نوتر اكزومبل بوتستراب هكا. اسكو فهمتوني اش قاعد نحكي ولا نعاود؟ عاود أي مسيو عام. باهي شوف لو انا قاعد نخدم في بروجي قاعد نحط كيما نقولوا الميزون بلاس نتاع البروجي نتاعي انا باهي لازمني نينيوري سيغتان دوسيي باهي دون نوتر كا شنو باش نعمل بون تاتش بوان جيتينيور باهي يمشي يصنع لي فيشي اسمه جيتينيور ها هو جيتينيور باهي باش نمشي نينيوري شنو معناها باش نقول للجيت يا جيت كي تشوف لي دوسيي هذوم إغنوريهم معناها طفيهم نقولوا نحن دونك شنو نود موديولز هاك كان شفتوا لهنا تبدل اللون نتاعو هاي باش نحكي هنا يرجع أخضر شفتوا معناها حتى كي نجيو لهنا نقولوا جيت ستاتيو خلينا ندخل جيت ستاتيو شنو قاعد يشوف هو يشوف في الجيتينيا في الدوسيي سي اس اس ديبوج بوان لوج اندكس جي اس نود اتسيتيرا اتسيتيرا بي انا باش نزيد جيتينيور باش نحط النود موديولز كنترول اس نرجع هنايا نعمل جيت ستاتيو بيليكا نود موديولز يخرج توا النود موديول مش قاعد يشوف فيه il a ignoré tout ce qui est fichier .log زاد كيف كيف دونك نعمل étoile .log ignorer نرجع هوني نعمل جيت ستاتيو بيليك هو فين debug.log هوني ما عادش فما debug.log donc كي يلقى هو الفيشير l'extension نتاعو .log il va automatiquement l'ignorer كيف كيف باش يلقى النودز موديول باغ اكزومبل انت عندك دي فيشير تحب تينيوريهم باهي باش نزيد انا دوسيير نسميه تيست باهي نورمالمون هو الدوسي كي يبدا فارغ ما يشوفوش جيت ستاتيو باهي وحاطينا في الدوسي هذايا باغ اكزومبل ان فيشي اسمه a.txt وباش نحطو باغ اكزومبل b.txt انا نحبو ينيوري لي كان الفيشي توا نورمالمون باش يولي يشوف في التيست هو تيست نقولو نحنا عندي تصوير a.img باهي مش img عاد شو اسمه جي بيج باهي دونك نرجع للجيتينيور ونقولو tu vas ignorer اللي test étoile.txt par exemple باهي وكان انا نحي هذا الكل كان نعمل غلط étoile.txt توا هو pour l'instant qu'est-ce qu'il est en train de faire باش ينيوري اي حاجه txt تحت تحت التيست وكي نزيد انا نفس الحكايه مي نحطو جي بيج جي بي جي j'enregistre git statut التيست مش قاعد يشوف فيه علاش
كي زدتو أنا معناها أول مرة ينيوري تو سكي بوان تي إكس تي تحت لو دوسيي تيست كيف جيباك هوني مش قاعد يشوفو ديك أنا نزيد باغ إكزومبل أن أوتر فيشيي باغ إكزومبل هذايا هكا ونعمل جيت ستاتيو توا باش يرجع يشوفو جيت ستاتيو باش يرجع يشوف التيست بوان دوسيي تيست اسكو واضح ولا نعاود خاطر انت واضح. tu peux ignorer مسيو oui تفضل جست شنو هي الفرق بينها وبين كاشف معناها شنو هو الحاجة اللي تفرق بين إنيوغي لا. وكاشي؟ أنا حسب ما فهمت كاشي معناها ينجم كي أنت تبعث له هذاك معناها الخدمة يهبط له معناها اللي فيشي ولا، أما هذا إنيوغي ما عادش يشوف شيء معناها ما يتبعثلوش اللي فيشي اللي أنت ماكش معناها إنيوغيتهم. أنا Ouais. فهمت هكا. les fichiers ignorés حتى انت كي بتبعث من بعد خدمتك على جيت هاب ولا بيت باكيت ما يتبعثوش اما لازم مهم. تبعث الفيشيه جيت ignore بيان سور والكاشي عادي يتبعثوا معناها شنو كشيء شو أشد اللي حكينا عليها قبل. لا هذاك باش تنحي الدوس معناها الفيشيه هذاك من staging اريا هكا جيت ارام كاشد هذاك اش تقصد يا هذاك فيشيه كان في staging اريا انت تحب تخرجه من staging اريا أوكي باهي. سي باهي دونك اسكو فاهمين النوسيون تاع الجيت ignore ولا لا خاطر البروجي فيه بليزيور فيشيه انت ماكش باش تبعث الفيشيات الكل لي فيشي تمبورير اللي باغ اكزومبل من سيستيم ديكسبلويتاسيون دان اوتر يل ديفير هذه حاجه فيشي اللي ديما باش تصير عليهم ليكتور وكريتور بليزيور موديفيكاسيون معناها انت جوست تشارجي انت الباج نتاعك هكا هاو تمشي يقيد لك كل شيء معناها شنو صار وشنو النافيغاتور برشا هيستوريك معناها دونك هذاك انت تا با بوزوان دو لونفويي للي كولابوراتور الاخرين معاك كيف انت تا با بوزوان ناخذ ليكزامبل نتاع النود موديول هذا تا با بوزوان خاطر كي تدخل في النود موديول توا نحن عندنا جوست بوت ستراب هكا وديجا بوت ستراب شوف فيه تحت معناها برشا حاجات دونك في عوض تبعت النود موديول ابعث له انت باكيج بوان جيسون باكيج بوان جيسون هو نقول له نحن بطاقه تعريف تاع البروجي نتاعك فيه تل باكيج دونك كي هو يبدا عنده الباكيج بوان جيسون وفيه لي ديبندونس الكل فيه يهبطوا عنده ويتابي ام بي ام انستال هو التيرمينال يمشي يشوف الباكيج بوان جيسون لي ديبندونس الكل ويبدا يهبطهم بكعبه دونك سي با لا بين انت توا هذا بروجي خفيف ما يسميش بروجي هذا غير تيست بوت ستراب ثم بروجيات فيهم بليزيور معناها دي سونتين دو ديبوندونس ايماجيني انت باش تطلع لي ديبوندونس هذوكم الكل في الجيت هاب باش من بعد صاحبك يتيليشارجيهم ما هو جوست انت اعطيه كيما نقولوا بطاقه تعريف تاع البروجي وهو من بعد يتيليشارجيهم وحده هذايا علاش جات الفكره نتاع الجيت انيور واضحه ولا نعاود واضح. ايوه باهي واضحة مسيو. اوكي دونك نجيو لهنا ووريتكم هنا الواحد جيت تنيور كيفاش تنيوري هذا وما تنيوريش هذا باهي هو نورمالمون بار ديفو كي باش تانستاليو نتوما باغ اكزومبل سيمفوني والا تانستاليو اي فريم ورك ديجا هو باش يهبط لكم الفيشيه جيت تنيور نتاعو بار ديفو خاطر اي فريم ورك معناها الجماعه اللي صنعوا لي فريم ورك كل واحد يبريبار سون جيت تنيور لوي على خاطر يعرفوا ان هما لي دوسيي ignorer ولا لا خاطر ساعات انت من سيستيم لسيستيم ديكسبلويتاسيون باغ اكزومبل في ماكنتوش فما كيفاش نبدلوا الوحدات معناها لي فيشي خاطر البوان لوغ نتاع ويندوز مش كيفهم هما نتاع شو اسمه ماك فما بليزيور فيشي اللي يفرقوا من واحد لواحد دوكو تلقى اي فريم ورك فيه الجيت سينيور نتاعو حاضر باغ اكزومبل كان نمشيو شفتوا ديجا فين هو نود موديولز نحن on les a ignorés ولا pas encore قبيليك قاعد يشوف فيها
اتوندي توا هنا باش نحي النود موديولز. كنترول اس. دونك هو قاعد يشوف هذا كل تحت بوتستراب. شفتوا هذوما لي فيشي الكل. ايماجيني انت بوتستراب هكايا، ما كي تعمل برشا حاجات اخرين شنو باش يزيد. دونك نرجعو انيوري بوتستراب. اوكي دونك شعنا عندنا جيت انيور ستيل لاندكس الباكيج. بون الار تي اف قاعد يشوف فيه. دونك نحنا ماذا بينا اي حاجه تحت الدوسي تيست يمشي ينيوري اللي هي اترافير. دونك اي حاجه تحت تيست كذا. نجينا هنا باش نعمل git statut. Donc git add point pour ajouter الكل. خاطر مش à chaque fois باش نقولوا git add git inio git add css. ياجوتي une fois pour toutes git add point. نعمل git statut. donc هو توا زادهم للstaging area. git commit -m الميساج نتاعي. donc setting up project. اوكي دونك شفتوا لهنا البرانش ماستر كانت في نيفو ولات في نيفو اخر. باهي توا انا نورمالمون عملت الكوميت الاولاني، حضرت البروجي نتاعي كوم يلفو. توا جو في كريي اون نوفيل برانش. نجم البرانش هذيك بون شفتوا لهنا ديجا كرييت برانش اورتاك. باهي بون انا باش نستعمل الاكثريه التيرمينال. دونك تبعوا لهنا جوست باش نعمل بون جيت برانش سي بور ليستي لا ليست دي برانش. توا انا باش نعمل برانش جديده جيت نعمل برانش جديده ونباسكولي ليها هي. على خاطر فما tu crées une branche من بعد tu bascules معناها git branch développe بعد git checkout développe والا à travers une nouvelle commande اللي هي git checkout -b démarrer. donc يصنع برانش جديده ويعمل لها checkout. باهي كان ثبتوا في الانترفاس هوني ديجا هاكا مسيليكسيوني الديفلوب. بون نعملو لهنا تشيك اوت تولي توا مسيليكسيوني الماستر. نرجعو للماستر. شفت ديجا انت كي تسيليكسيونيه تقول لك ميرج ولا ديليت ولا تشيك اوت اتسيتيرا. توا نحنا في الديفلوب. الديفلوب باش نزيدو فيها موديفيكاسيون. توا باش تفهموا واش معناتها. باهي هكا par exemple انا qu'est-ce que je vais faire. je vais créer contact.html. HTML. Ok. H1. Ok. باهي شحال git statut عندك contact HTML. باهي كان تبعتو نحنا توا في البرانش ديفلوب ثم تزاد فيشي جديد. باهي باغ اكزومبل احنا خدمنا ونظمنا كل شيء. دونك git add point و git commit -m adding contact page. باهي تبعوا لهنا مليح. دونك الفيشي شنو توا نحنا on est dans la branche develop déjà حتى في VS Code يافيشي لك هوني develop هوني يافيشي لك la branche develop وكيف كيف في الانترفاس ويب هوني كيف كيف develop. مي develop زايدة على الماستر بان كرون يعني ان با نقولو نحنا. شنو فيها ريالمون زدنا الفيشي contact HTML. باهي كي باش نرجع انا توا للماستر تبعوا لهنا هنا عندنا كونتاكت. كي باش ترجع للماستر مسيو ما كناش نسمعوا فيك راه. قص باهي نعاود فين قص
توا في الfichier معرفش. باهي. شفتوا انتم لا برانش ديفلوب ولا لا؟ أي monsieur. باهي. لا أي. برانش ديفلوب زدنا فيها الفيشير كونتاكت HTML. باهي. دونك تبعوا في الدوسي، نحن في البرانش ديفلوب وعندنا الفيشير كونتاكت HTML. كي باش نرجع انا للدوسي، معناها كي باش نرجع انا للبرانش ماستر تشيك اوت، الفيشير كونتاكت HTML ما عادش موجود. كان شفتوا لهنا يقال لك ديليتد، على خاطر في البرانش ماستر لو فيشير كونتاكت HTML n'existe pas، ماهوش موجود. كي باش نرجع انا للديفلوب تشيك اوت ديفلوب، الكونتاكت HTML يرجع. فهمتوا النوسيون تاع لي برانش؟ دونك من الاول عندي وي برانش مسيو. برانش ماستر، قعدت خدمت فيها وحضرت البروجي اتسيتيرا. بعد على خاطر البرانش ماستر لازمها ديما تقعد كلين، ديما نظيفه، باش اي واحد يجي باش يخدم معايا اول حاجه باش يتيليشارجي لا برانش ماستر. دوكو لا برانش ماستر لازمها تبدا نظيفه والكود نتاعها كله فونكسيونيل، يخدم لابليكاسيون نتاعك ولا كيلكو سوا البروجي اللي انت تخدم عليه يبدا واضح وكلين ويخدم فونكسيونيل. بعد الكولابوراتور الاخر كي باش يجي باش يهبط الماستر، ومن بعد من الماستر يعمل اون نوفيل برانش ويبدا يخدم على روحه. سي كلير؟ مسيو. باهي. وي مسيو. دونك باغ اكزومبل زاده نحنا مازلنا في البرانش هذيك، باش نعملو فيشي باغ اكزومبل develop.txt اكزومبل develop.txt git statut عنده develop.txt باهي git add و commit updating. باهي نرجع، ما نعرفش اسكو الانترفاس هذه عاونتكم ولا لا. الانترفاس وي نتاع مسيو. الانجيت أي تعاونكم في الفهم ولا انا غلط؟ أي أيوه. أي. باهي. دونك في الكوميت هذايا زدنا الباج كونتاكت، وفي الكوميت الثاني عملنا ابديت بون زدنا الفيشي ديفلوب تي اكس تي. باهي. دونك نحن توا في الماستر ديجا هاكا قال لك هذا فيشي فسخ. باهي. خدمت خدمتي وخدمه نظيفه وسافا ولبس عليها. توا جو في فيغ اون فيزيون. اش معناتها؟ جو في فيزيوني، تستيت الكود نتاعي يخدم لاباس عليه باش نحطه في البرانش ماستر، على خاطر ديما لا برانش ماستر هي اللي فيها لا ديرنيير فيرسيون فونكسيونيل وكلين. باهي. نمشي دونك عملت خاطر هذا كان في الديفلوب ولا في الماستر توا. باهي. نبسكولي للماستر، من بعد نعمل جيت ميرج. شوف كان تبعوا انا في البرانش ماستر ما عنديش لا develop.txt لا contact.html. كي باش نمرجيهم في بعضهم جيت ميرج ديفلوب، دونك تزادوا لي فيشي، تزاد الكونتاكت HTML والديفلوب تي اكس تي. كي نجيو نشوفوا هنا الماستر ولات في نفس النيفو هي والديفلوب. شفتوا؟ من بعد عندي دوتر فونكسيوناليتي اجوتي ولا دوتر فيشي طلبوا مني باش نزيد باج ما نعرفش انا بروفيل باج برودوي باج اتسيتيرا اتسيتيرا. جو باسكول فيغ ديفلوب ونكمل نخدم على روحي. وراهو تنجموا كل واحد باللي كولابوراتور عنده لا برانش ديفلوب نتاعو. من بعد طلعوا نقولوا نحن على الجيت هاب ولا البيت باكيت، وبعد ثم الادمينستراتور يفوزيوني الخدم الكل. تو نشوفوا المره الجايه بشويه بشويه كل مره.
باش نتعلموا كيفاش نستعملوا بيت باكيت وجيت هاب اتسيتيرا اتسيتيرا. جوسكا بريزون واضح ولا لا؟ واضح. نزيد نقدم والا تجربوا عندكم؟ خلينا نجربوا نعملوا عندنا. باهي تجربوا عندكم. دونك هاكا مسيو انيس قال لكم مساء الخير مساء. صباح الخير، اهلا وسهلا. طيب من الجروب ده مرحبا. طيب بس باش نسألك خاطر نعرفش نلقى المساج نتاع هاي يسرى في الجروب نتاعنا اللي باش نعمل باش نقراوكم مع احنا هاي متفقين. هاي والحقيقة معناها خذتنا رتاع معناها كنا شفنا المساج تو والمكتب مازالوا ما شافوهوش حتى المساج. باهي. طيب ما فما بس حتى حبيت نعرف مشكلة، شنو معناها باش نكملوا نقراو حتى كش قضية توا العشرة، مازال في دينا ساعتين. ومن قبيليك خاطرني انا جاتني ديز اورجونس معناها فاميليال، والعشية ماك تعرف كوفر فو ودنيا، فهمتني؟ سامحوني كلمتكم مؤخر. مي افيك سا معناها كلم صحابك وجوست من قبيليك قاعد نعمل في ريكاب اللي شفناه الجمعة اللي فاتت. واضح واضح. وديجا توا باش نبداو في اكزرسيس واحد من عندكم باش يبارتاجي ليكران، ونبداو نخدموا مع بعضنا باش نزيدوا نفهموا اكثر، خاطر مش كيما تتفرج مش كيما تبراتيك. واضح. انت كلمتهم، زيد كلم صحابك اسكو خاطر توا العشرة نورمالمون تبداو مع مسيو انيس مش هكا؟ يا طيب، يا طيب القلب، وين مشى؟ باش نورمالمون تو مع مسيو أنيس، أما علاش خاطر الميساج خلتهم مأخر وأغلبيتهم تويكا قاموا. باهي داكور. دونك نستناو شويه اخر ولا كيفاش؟ قول لي باش ياخذ معناها نبداو الاكزرسيس دابليكاسيون الناس الكل مع بعضنا، خاطر الاكزرسيس دابليكاسيون اللي شفناه الجمعه اللي فاتت وتو. بس لحظة نبعث لهم الميساج ونقول. باهي داكور. انتو كان مسيو كان انت معناها تفضيت في الجمعة في وسط الجامعة كان حبيت معناها نعوضوها السيونس هذه والا تحب نتفرجوا في الفيديوهات تو نشوفوا احنا معناها سوليسيون. هو راهو شوف الفيديو مسجله، ما عندناش برشا من اللي بدينا يا طيب. تو 42 دقيقه معناها من اللي بدينا نقراو. يعني مش علي انا زاد على خاطر حتى في الجروب مازالوا برشا مش ماهوش صعيب هو كان باش يا يخلطوا طيب معناها. زاد حتى الفيديوهات هاني قاعد نحط فيهم على اليوتيوب، ما فماش برشا فهمت عباد عليك. قاعدين يتبعوا راه. فهمت معناتها فيديو فيها 6 7 فيو، دونك فهمت. تحس العباد ماهمش انتريسي بكشي حتى ما نعرفش انا تفرج على دقيقتين ودور. صحيح. ما مش مشكل كان هكا هو بطبيعتنا احنا عندنا الفيديو هذا كان فما حكايه ولا حاجه اي تنظر. راني بحذاكم في اي وقت كلموني، ومعناها كيما قلت لك اللي شفناه الجمعه اللي فاتت جست عاودته معناها، خاطر ما نحبش الكونتيتي برشا قريت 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 وفي الاخر كي نجي نسال ما نلقى حتى شيء. واضح يعطيك الصحه. ماشي. دونك مريم قاعده تكتب. مريم هذا جروب الاولاني ولا الثاني؟ Monsieur, c'est quoi la différence entre Kraken و un guide? Groupe 1. هما دو زوتي راهو يا مريم. انا كراكين نسمع بيه ما مستعملتوش، نعرف ان جيد، وهما معناها دو سيرفيس، معناتها ولا نقولوا نحنا دو ابليكاسيون اللي يخليوك تستعمل جيت اترافير لي انترفاس. شفت اللي نعملوا نحنا جيت ستاتيو وجيت كوميت وجيت اد وجيت انيور، كل شيء جيت انيت كله معناتها بالانترفاس جرافيك، انت تكليك على البوتونات وكهو. جوست لو استعملنا ان جيت باش نشوفوا معناتها باش هو يعاون معناها حتى كي تشوف انت البرونش على اليمين وبرونش هكا ماشي هكا وكذا، عندك اون فيزيبيليتي على سكي سباس ريالمون في البروجي نتاعك. اون فوا تفهم بعد معناتها معناها يقرب لك التصوير اكثر. جوست حكايه نتاع باش تفهم هكا. واضح ولا لا يا مريم؟ مي علاش انا ما نحبش نعلم فيكم كيما نقولوا باللي كوموند؟
على خاطر فما plusieurs outils autres que Git و Kraken. فما زاد source tree. هذا اللي عندي عليه فكرة. مي في الاخر في ساعات ثم دي كونفلي في الكود سورس. دونك منا ولا منا باش ترجع لي كوموند. دونك من الاول تعلم على لي كوموند وهاكا يا بليزيور اوتي اللي تنجم تتعلم عليهم بعد. ميم انترفاس الكراكين والانجيت نفس الانترفاس بريسك. فهمت. نزيدو نستناو صحابكم الاخرين. نزيدو نستناو ولا نبداو ليكزارسيس دابليكاسيون؟ داير مسؤول باهي شكون مسؤول تبدا؟ هنايا انت ولا شكون يحب يبدا؟ اوكي نبدا أنا. باهي دونك اون فا ريفير لو ميم اكزارسيس. اتون نقص انا البارتاج. عندك انجيت ولا لا؟ جيت لا عندي جيت كراك. جيت كراكان. ماذا بيا نفس لوتي باش نفهموه الناس كل مع بعض. باهي عندك شو اسمه نوت جي اس انستالي على الماكينه نتاعك؟ ايه باهي داكورد. دونك اون باس شي هنا وتو نانستاليو كل شيء غادي. باهي إيه، أوكي. ليكرون تاك هاي. هاي بارتاجينا هنا. باش نجم نعمل كشي بارتاج متاع نافيغاتور كروم. لا معليش ما نقدرش تاجي الاكران الكل. مجيت تشوف سي بون بارتاجي ولا لا. باهي سي بون سي بون. سي بون انا اشوفه في كل شيء. سي بون. باهي نعمل دوسي. باهي اسمعني ديسكتوب اعمل دوسي اخر سميه حاجه اخرى. نعرفش تيست جيت ولا حاجه ولا جيت دوسي اسمه ساس ابليكاسيون. انت تحت اب انت تو هكا فارغ الدوسي هذاك اب. وي زوز دوسيات فارغين ما فيهم شيء. باهي بون سميتو تاس ما نعرفش علاش. بون باهي ساس اب. باهي سي بون. باهي قبل كل شيء انستالي جيت ان جيت بلوتو. حل الترمينال اخر. سيليكسيوني ان دوسيي. حل ترمينال واحد اخر انجلي اخر. اي مسكي هذاك كان الواحد فوتر ايكران يبارطاجي. يا اخي قاصر الميكرو نتاعك ولا كيفاه؟ مسيو نعم. ايه مش قصة انا قلت لك مسيو ما لقيتش لوتي بس نعمل بارتاج بتاع
هذاك الواحد نبارطاجي نافيغاتور ويب ندخل على l'application يا باش نبارطاجي ندير هكا هو l'intégralité de votre écran يا بنت الأولاني بالكل ليه في الأولى بالكل الفوق ليه الأولى الفوق ليه يا هاني سي با كيفاش بارطاج عاود intégralité اوكي سي بون باهي. باش نعمل الفيشي باهي شو فيشي حل الترمينال اخر معناها حل اونجلي اخر بلوتو في الترمينال ترمينال اوكي هاي كليكي مرتين غاديك على اليمين شوية على اليمين شوية حل ترمينال اخر هاي الشيمان تاعي ما اي سي بون حط ستارت ميساج نابورت كال شمال لا باهي تو باش تنسالي ان جيت باهي اعمل ام بي ام I tiré espace tiré G tiré 6 G أنجد لا UN أنا نشوف في جي مش تيري جي ما محل أنا نشوف فيها تيري غي 6 تيري 6 بون ماهيش ظاهرة على الإكران الساعة خاطر زين شوية على بالك ما نبارطاجيش باهي سي بون باهي هو توا قاعد يهبط في الأنجيت باهي خليه يهبط على روحه نرجعوا للونجلي الأولاني معناها أول واحد ترمينال الأولاني معناها ouais. Donc, tapis git init pour initialiser un dépôt git. Entrée. Ben. حل الدوسي راه امشي لك الدوسي تلقاه عمل ان دوسيي اسمه بوان جيت سي سا دوسيي كاشي باهي اعمل فيشي جديد readme.md par exemple لا fichier مش دوسيي خليه الفيشي الدوسي هذاك خليه تنسحقوا لها بعد شوي file.txt باهي سي بون انت عندك لي زيكستنسيون اوكي اكتب فيه كلمتين ترى لك حالية الدوسي بالانجليزي اكتب نابورت كوا بونجور باهي داكور باهي ترى امشي على جيت ستاتيو اوكي دونك انتراكد فايلز اللي هو الفايل تي اكس تي ترى امشي للترمينال الاخر اللي على لونجلي بتاع الترمينال الاخر هبط هذاك باهي اكتب توا اعمل ان جيت اكتب لا كوموند ديريكت ان جيت يو ان جيت شي لانسي لك توا هو ابليكاسيون
بعد باش يتحل على النافيجاتور في الشمان هذاك نتاع الساس اب. لحظة برك، لا تو تحلك، تو يتحلك في النافيجاتور بار ديفو. اوكي بون البيسي نتاعك بكش رزين شوية. زين برشا. هاكا النافيجاتور محلول بطبيعة عم طلع عليه. ايه دونك كان ثبت من الفوق بالكل هاكا فما سي يوزر هاكا ديسكتوب ساس اب. هذاك دونك هذاك السيرفر قاعد يخدم. باغ اكزومبل انت عندك ان اوتر بروجي جيت، معناها جوست تبدل لك الباث هذاك الشمال هذاك يبدل لك ويشوف لك فما ما فماش لي برانش نتاعك اكسيتيرا اكسيتيرا. باهي بور لانستون عندك الى كابتي اللي فما فايل بوان تي اكس تي. باهي ارجع للترمينال باش نخدم على الترمينال الاولاني توتافي. باهي وانت زدت كذا اعمل جيت اد فايل تي اكس تي اجوتي à travers la commande git add file txt, on va ajouter le file txt dans le staging area. On va demander à Git pour qu'il commence à traquer, suivre les modifications du fichier avec file.txt. هوني مش باش يوريك حتى شيء réellement. ارجع للفايل txt وزيد فيه جمله اخرى. بون اعمل git statut قبل سمحت. git statut git status. اوكي دونك هذاك لي فيشيي مع الفيشي هذاك لي موديفيكاسيون زدناهم في staging area. باهي زيد جملة أخرى باغ اكزومبل ولا حتى هاي ولا هكا باش تعمل لنا شوية حساسيات انت. باهي شفت كي تعمل جيت ستاتيو مرة أخرى فايل تي اكس تي دونك بونجور ميم هذيك محطوطة في الستaging اريا مقيدة نقولوا نحن. انت كي زدت كدو هذيك عملت موديفيكاسيون دوكو il a détecté le fichier il a été modifié. دونك زيدها هذيك في staging اريا كي تعمل ستاتيو مرة أخرى دونك هكا يافيشيها بالأخضر معناها فيشيي معناها تركي. باهي أعمل كوميت تو. لا عاد جيت كوميت يا طفل. git commit -m pour indiquer le message. خاطر نجمو نعملو git commit entrée باش يحلك انترفاس نتاع فيم راه اديتور تكست نتاع لينكس. لا اسمعني اعمل شنو بون عملت هكاك مثال سهل. باهي نو على اد فايل هذيك بون لازم يكون اسم الواحد سينيفيكاتيف راه اسم الكوميت سينيفيكاتيف. باهي باغ اكزومبل تحب نبدلو اسم الكوميت كيفاش نعمل واحد موديفيكاسيون على نوع نتاع الكوميت؟ باهي باش تعمل برمشي يزيد ما نعرفش انا زيد جملة أخرى ولا زيد حتى تيغي في الفيشي فايل تي اكس تي هذاك. بون حط بروميير اني ميم 1 وميم 2 عاد ما تنساناش عاد الميم الاولاني. باهي انريجستريت تراه عامل جيت ستاتيو موديفيكاسيون. باهي قول له جيت اد زيدها هذيك لا لا شوف جيت اد بوان اجوتي الموديفيكاسيون اللي عملتها في staging اريا. صحيت انا توا on va faire un commit على خاطر كان باش تعمل un autre commit انت توا باش يتحسبوا لك دو commit alors que انت réellement تا ديفلوب عملت حاجه خدمت مي كي بعد ما عملت الكوميت تفكرت اللي انت نسيت الميم 1 دونك رجعت زدنا الميم 1 وعملنا اد مره اخرى وتوا باش نعمل git commit -amend. je vous passe la commande لحظه بركه
الاماند هذايا اكوا سير يعمل الكوميت على نفس على الكوميت اللي نفس عملتها قبل. الكوميت تو افي. دونك هاي باش نبعث لكم على الجروب هو هيك. اما توا باش يحلك واحد ذيم خلينا نجربوه ميسالش. جيت كوميت اماند انتري waiting for editor to close the file. اوكي بدل توا الكوميت، اسم الكوميت. بون هنا باش تستعمل كان الكلافية كهو. تنجمش مش بون اعمل ايشاب ترى خاطر معناها في ويندوز ساعات يقلب. بون انزل اونتري ترى انزل اونتري. بون تنجم تكتب توا ترى جرب. بس ما فهمتش واش قاعدين نعمل. حتى نرجع لك لحظة برك. تنجم تعمل حتى شيء في بي الكلافي، لا تكتب لحد. شو انزل ايشاب ودو بوان ايشاب. بون هاك نورمالمون بديت توا تنجم تعمل ولا لا؟ ترى اكتب بالكلافيي نتاعك. باهي اطلع كالاد فايل هذيك بدلها قول بروميير كوميت ولا فيرست كوميت. نجم تفسر باهي اعمل اونتري واطلع بالفلاش الفوقاني. اونتري اونتري هاي اطلع الفوق اونتري. لا نحي هيك الآ. اطلع الفوق. لا الفوق بالكل لازمك تكتب هاي. اعمل اونتري باش اي صحيح. قول فيرست كوميت. لا اكتب فيرست كوميت ديما اول كوميت يكون عنده ولا انيشال كوميت. شو توا انزل ايشاب دو بوان دو بوان اللي موجودين في الكلافيي واعمل دبليو كيو. اكتب دبليو كيو معناها رايت وكيت. لا فيرست كوميت واحدة برك. لكن ننزل على لي شاب ولي زونتري تقعد نزيد وحدها. باهي انزل على دو بوان ايشاب دو بوان. دو بوان اللي كيما تكتب دبليو ما نعرفش انا. دو بوان تاع الكلافيي نتاعك. هاي نورمالمون اللوطة بالكل باش يكتب لك دو بوان. نقص في كبر الكوميت. خاطر تعمل دو ايشاب دو بوان. تنزل إشاب ايشاب تنزل إشاب يزيد لك هكايا كوميت. خاطر لازمك من بعد تعمل رايت دبليو ومن بعد كيو يعني تكتب وتخرج رايت وكويت. نجمش نفسر نشوف كيفاش. اعمل كنترول سي باش تخرج كومبليتمون. هاكا شوف ديجا تابي بي انتري بور ابوندوني تو. شوف دو بوان والكيو والا كويت و ابوندون. نجمت ولا على خاطر فيم هذاك علاش انا ما نحبش نستعمله برشا خاطر يقلق. هذاك علاش نعملو جيت كوميت تيغي ام. نجمت ولا ما نجمتش؟ كان هكا سكرها الانترفاس جملة واحدة. لا مش هذيك لا كونسل سكر كان هذيك الاولانيه معناها اجا بوتون دروا فك الفيم لوت اي بوتون دروا اي كلوز تاب هذيك فوق بالكل كلوز تاب فوق. قول له يس عاود حل واحد اخر. حل ترمينال اخر في نفس الشمال. بون الغلط هذوما يعرضونا على الاقل نشوفوهم توا. باهي نيو كونسول هاك الفوق بالكل نيو كونسول دايلوج. باهي الشمال نتاعك هذاك نتاع الساس اب. اوكي اعمل جيت ستاتيو وشوف اش فما ما فماش.
باهي شو تكتب توا اعمل جيت كوميت تيري اماند لا لا اماند راهي مش هكاك ام واحدة ان دي ام واحدة ودي على فان مش تي اسباس تيري ام تيري ميساج وحط فيرست كوميت هاي باهي اعمل جيت لوج تو دونك قبيليك اسم الكوميت كان اسمه هذاك انت عملت اد فايل توا ولا اسمه فيرست كوميت والأوتور شكون هناء بن سليمان الادريس ميل نتاعها والدات والوقت اتسيتيرا اتسيتيرا دونك شعملنا نحن دونك هنا خدمة باغ اكزومبل خدمة وعملت كوميت جو روبخون باش نعاود نفسر شنو عملت بالضبط باغ اكزومبل واحد قاعد يخدم وعمل كوميت نسى قال لي معناها باغ اكزومبل لازم يزيدك باغ اكزومبل الكلاس الفلانيه في الباج الفلانيه ولا نسى حاجه عمل لي الروتوش نتاعو تستا سي بون يعمل اد يجوتي لي موديفيكاسيون هذوكم وفي يعود يعمل ان اوتر كوميت معناها يعمل كوميت اماند معناها لو ديرنيي كوميت اللي مازلت عملته باش يكتب عليه هو فهمتوني ولا لا هذوكم لي كوموند قيدوهم تستحقوا لهم راه على خاطر كان عملنا ان اوتر كوميت تعمل كوميت وتحط الميساج يتحسبوا لك دو كوميت مي كي تزيد لوبسيون تيري اماند الكوميت الاخراني يعاود يكتب فوق واضح ولا نعاود واضح مسيو قبيليك شكون سالني قبيل فما واحد من الاولاد سالني انا مسيو سألتك باهي واجدي سي بون واضح ولا نعاود تعمل زي تعاود نجي باهي داكور سي. باهي شو لي كوموند قاعدين تقيدوا فيهم اكوتي ولا لا اي باهي حلو برشا دونك شو عملنا هنا قاعدة تخدم خدمة كما نقولوا نحن على ميز اون بلاس باج داكوي نتاعها وامورها مريقلة باغ اكزومبل بون خدمة عملت جيت كومي اد اجوتيت الستaging اريا à travers la commande git add index.html par exemple وعملت الكوميت مي بعد ما عملت الكوميت تفكرت اللي هي ناقصتها حاجة في الباج داكوي باغ اكزومبل ناقص بلوك ما نعرفش انا وفيه الكلاس الفلاني ناقص بارتي هي نورمالمون شنو تعمل ما هي زادت البارتي جديدة باش تعمل جيت وباش تعمل كوميت ان اوتر كوميت مي باش تعمل هكاك باش يتحسبوا لها دو كوميت في الوقت الفلاني وبعد درجين اخرين باغ اكزومبل ان اوتر كوميت ما هي ماذا بها الكوميت معناها الجارد سون كوميت ما يتبدلوا في الاسم نتاعو باغ اكزومبل سي الكا والا البو تخلي له نفس الاسم راه ما فما حتى مشكل مي جوست هي نسيت حاجه وتفكرت باش تحطها في الكوميت هذاك با ان نوفو كوميت دوكو زادت البلوك اللي حاجتها بيه زادت البارتي نتاع الكود اللي حاجتها بيه و elle a ajouté في staging area à travers la commande git add le nom du fichier ou elle a git add point pour ajouter le tout في عوض ما تعمل git commit -m pour indiquer le message du commit elle a معناها ajouté l'option -amend هذيك amend pour indiquer le guide et tu vas modifier le dernier commit que tu as fait. Tu n'as pas besoin d'ajouter un autre commit. Donc, باش نرجعوا كي عملت git log pour afficher le log نتاع les commits نتاعها معناها خرج لنا كان un seul commit pas deux. علاش؟ على خاطر استعملنا الأمان خاطر ساغيف واحد يغلط راه دوكو باش ما تعملش دو كوميت سكسيسيف تعمل الامان باش معناها اخر كوميت هذاك سواء نفس الاسم
سوا تبدلوا في اسمه. واضحة ولا لا؟ سي بون وجدي؟ وي سي بون مسيو. اوكي واضح بور تو الموند؟ سينو نعاود، راني ميسالش نشيح ريقي توا، وميسالش المفيد لازمكم تفهموا، مش هاك قريت جيت وكذا ومن بعد واحد يجي يسألك ما يلقى حتى شيء. نعاود ما فما حتى مشكل، وخيان على الراس والعين. اسكو واضح بور تو الموند والا نزيدو نكمل؟ واضح مسيو. اوكي باهي. هاي ترى مشينا شو اسمه الكروم، خلينا نشوفوا الانترفاس نتاعنا كيفاش. باهي pour l'instant عندك الفيرست كوميت باي هنا 13 minutes ago، وشنو زدنا فايل بوينت اكس تي. باهي توا باش تزيدنا اندكس اتش تي ام ال. توا اون فا ميتر اون بلاس البروجي نتاعنا باش نزيدو الاندكس اتش تي ام ال، باش نزيدو ان دوسيي سي اس اس وان دوسيي جي اس، وباش نزيدو بوتستراب. بوتستراب بالام بي ام. دونك نحنا كي باش نستعملو الام بي ام، كيفاش باش نينيسياليزيو البروجي باش يكون معناها pour qu'on puisse معناها ajouter les dépendances à travers شو اسمه الام بي ام اللي هو الجيستيونير دو ديبوندونس نتاع النود. هاي فماشي شكون ينجم يجاوبني. نحنا توا باغ اكزومبل باش نزيدو بوت ستراب، دونك هذه بريسك طريقه باش تخدموا بها البروجي نتاعكم. انتوما باش تحضروا بروجي باش تستعملوا الجيت، باش تستعملوا الساس، باش تستعملوا بوت ستراب. دونك عندك انت دوسي عملت جيت انيت، وباش تستعمل ام بي ام انيت زاد. علاش ام بي ام انيت؟ على خاطر هو اللي باش ينيسياليزي لك البروجي نتاعك بالنود باكيج مانجر، باش à chaque fois que tu as besoin d'une nouvelle dépendance, tu l'installes à travers le node, l'NPM. Du coup, زيدنا fichier index.html. Ok. زيدنا un dossier CSS. كان اسمعني، كان ترجع dossier CSS اسمه دوسي سميه CSS. un dossier مش fichier. dossier CSS ou dossier JS. هذا بيك مينيسكول. هذاك راهو رونومي، هذاك ماذا بيك مينيسكول. باهي شنو الدوسي هذاك خليه ميساج. باهي ارجع اعمل جيت ستاتيو. جيت ستاتس. باهي شوف، هي elle a créé un dossier CSS ou un dossier JS ou un fichier index HTML، mais هو il a capté la présence معناها اللي فما اللي فيشي هكا index، الاخرين ما شافهمش. donc tant que un dossier il est vide معناها Git ne le voit pas، ما يشوفوش. mais توا on va créer un fichier style CSS في وسط الدوسي CSS ou un script JS في وسط الدوسي JS. par exemple style.css. ok. وفي وسط JS باش نعملوا un fichier script par exemple .js. ارجع اعمل git statue. هو يشوفهم ولا يشوف لي دوسيي. ouais tout à fait. ترى ارجع لنا للانترفاس تاع كروم، جوجل كروم. هاي دونك هذاك الفيرست كوميت، وراه قاعد يشوف في ستيل سي اس اس واندكس اتش تي ام ال وجو سكريبت جي اس، هذوكم نيو. باهي قبل هذا الكل
توا امشي اعمل لنا npm init. ايش معناتها la commande npm init؟ on va demander à npm اللي هو node package manager pour s'initialiser باش هو يتلهينا بلي ديبوندونس اللي من بعد on va les utiliser في البروجي نتاعنا، على خاطر نحنا باش نزيدو. دونك هنا تعمل entrée معناها تاكسبت تو. à travers l'interface هذايا il va te créer un fichier package.json اللي فيه les informations nécessaires على البروجي نتاعك. اوكي دونك حط yes. اوكي دونك زادك un projet un fichier اسمه package.json كانت package.json. توا كان ثبتوا ثم جوست اخر حاجه اوتور وليسانس. توا باش نزيدوا نحن بوتستراب. ارجع للترمينال دونك npm i معناها npm install والا i دونك بوتستراب حط entrée. هو il va télécharger la dépendance معناها البوتستراب كله. حاجتك بجي كويري يهبط لك جي كويري، حاجتك ما نعرفش انا بليزيور ليبري بون ما تستحضرش برشا. باهي شنو زادنا؟ ارجع للباكيج بوان جيسون. ستراب وعطاك الفيرسيون نتاعو. لي ديبوندونس وعطاك الفيرسيون نتاعو. باهي مي زادنا الباكيج بوان لوج بوان جيسون باكيج تيري لوج بوان جيسون وزادنا ان دوسيي اللي اسمه نود موديولز. ترى زيدنا جي كويري ترى npm i jQuery. حاجتك باي بلوجين اي فريم ورك صغير كذا تمشي تجوتيه بالام بي ام. دونك ام بي ام هذايا النود باكيج مانجر باش يتلهي لك باللي ديبوندونس اللي حاجتك بهم. معناها ديبوندونس هما شنو؟ ريالمون دي بروجي هما، فهمت؟ انت باش تستعملهم في البروجي نتاعك انت. هذه هي الحكايه. باهي اشاك فوا انت تستحق ان بلوجين والا ان فريم ورك والا ما نعرفش اون ليبراري، هو باش يزيدها لك بالنود باكيج مانجر. باهي لو دوسيي هذاك نود موديولز ما تستحقوش ريالمون، لازمك تنيوريه. علاش؟ على خاطر شوف توا هنا قاعده تخدم جوست جيكسبليك انكور. هنا قاعده تخدم في خدمتها وتحضر في البروجي باش تحطه على جيت هاب ولا بيت باكيت. باهي لاصحابها اللي باش يخدموا معاها في نفس البروجي ils vont télécharger le projet مش من عندها هي depuis Bitbucket. ils vont cloner. توا انا باش نحكي معناها ومن بعد نشوفوا هذا بعد معناها بوتيتر الجمعه الجايه ولا اللي بعدها ما نعرفش. هي كيفاش تصير الخدمه؟ واحد يخدم عنده في اللوكال ينيسياليزي خدمته في الديبو نتاعو في اللوكال، يطلعوا على بيت باكيت، يعطي الدروا لاصحابه باش ياكسيديو لك البروجي هذاك ا ديستانس، هما يهبطوه عندهم في اللوكال ويخدموا. دونك هما عندهم نفس الكوبي اللي عند هنا. هذاك علاش قلنا اللي الجيت سيستم دو فيرسيونينغ ديستريبيوي ماهوش سنتراليزي. دونك كوبي موجوده عند هنا من الاول حطيتها في بيت باكيت، نقولوا نحن بيت باكيت هو السيرفر برينسيبال، وبعد العباد يكونيكتيو بيت باكيت ويهبطوا من غادي. باهي توا كي باش يهبطوا ايماجيني شوف ترى حل ارجع للانترفاس جراف واش اسمها ويب. بون ريلود الباج نو ارجع هذه الرحلة بتاع كان ترجع اعطيه الباث وي انتري اي لود اني واي واكتوالي شفتوا. دونك ايماجيني اللي توا نحن زدنا جوست جي كويري وبوتستراب. شوف شنو زاد ريالمون. زاد الليسته هذه الكل، زيد اهبط اللوطه زيد شوف سكرول يهبط اللوطه بالكل. دونك فما لا نوسيون
d'ignorer quelques dossiers ou quelques fichiers في Git. كان قبل عندكم فكرة على شو اسمه les frameworks كيما ووردبريس bon WordPress c'est un CMS لمحل كيما سيمفوني فما دي فيشيي دو لوج وفيشيي اللي يستعملهم السيمفوني اشاك فوا معناها كومبيليه ولا تفيزيتي تبدا تنافيغي من باج لباج هو فما دي فيشيي يكتب عليهم دوكو هاللي فيشيي هذوما ماذا بينا نينيوريهم وما نشوفوهمش جات النوسيون d'utiliser ce qu'on appelle le fichier gitignore gitignore هذايا باش تحط فيه انت الحاجات اللي باش تنيوريهم اللي جيت ما يتبعهمش باهي ترى اصلا عندنا ان فيشيي اللي اسمه gitignore .gitignore .gitignore هكاك باهي لا عاد مش في النود موديول عاد خرجوا على الراسين صحيح باهي ترى امشي اعمل لنا جيت ستاتيو مش دوسي عملت جيت اجنور دوسي مش في شيء هاي هاني عملت دوسي وينو يبالي فيشي بون ما ثبتش باهي .gitignore اوكي باهي جيت ستاتيو دونك فاش قاعد يشوف هو قاعد يشوف الجيتينيور CSS index HTML JS node modules والباكيج JSON واللوك نتاعو باهي donc on va commencer par ignorer tout ce qui se trouve sur le node modules donc في وسط الجيتينيور اكتب node modules slash ولا حتى بلا slash node-8 module CTRL S اوكي دونك عاود ارجع جيت ستاتيو ديجا ولا جري هو على في اس كود جيت ستاتيو ما عادش يشوف فيه جيتينيور بارابور قبيلك دونك انت في بالي عندك ان دوسيي اسمه فايل سميته على البروجي نتاعك مش هكا الدوسيي هذاك ترى حط فيه دي فيشي باغ اكزومبل txt حط بوينت اكس سمي اللي تحب عليه انت باهي جيت ستاتيو باهي دونك ولا يشوف فيه توا انت تنجم تنيوري تو سكي شو اعمل دي فيشي txt و دي فيشي autre que txt على الدوسيي فايل هذاك ولا محل تسميه دوسيي فايل صغير باهي وفي الجيتينيور باش تمشي تنيوري اللي تحت الدوسي هذاك كل ما يبدا بالtxt كل ما ليكستنسيون نتاعو بلوتو txt لا عاد مش هكاك شوف il faut indiquer le dossier من بعد اللي تحت الدوسي دونك الدوسي شو اسمه فايل سلاش دونك كل ما يبدا بالتكست كل ما ليكستنسيون تاعو txt دونك étoile.txt كنترول اس بون مازال يشوف فيه وانت شنو حاطه فيه اخر اوتر بوان لوج كيف نفس اللين مي بوان في عوض بوان txt بوان لوج هو ما عادش يتشاف نورمالمون جيت ستاتيو واضحه il a disparu والا تو كور باش تقعد انت تلستي في اي لي زيكستنسيون الكل
كل ما هو موجود تحت الفايل تنيوريه هكا. دونك فايل سلاش كيما النود موديول اللي عملناه. كيما الموديولز. Ouais. باهي توا باش تعمل جيت اد بوان تجوت. شوف لازمك تطلع الجيت يونيور، معناها جيت يونيور لازم يكون موجود في الليسته، والباكيج بوان جيسون والباكيج لوك. باهي جيت اد بوان اسباس بوان، اعمل توا كوميت. باهي جيت كوميت تيري ام، حط باغ اكزومبل تيري ام setting up project، معناها mise en place du projet. bon كيما تحب. قبيلي كاش كتبنا نحن بالانجلي ولا first commit setting up. لا UP setting up the project. حط le projet setting up project ولا the project. باهي entrée. c'est bon c'est bon. باهي راه عمل لنا جيت. باهي ارجع لهنا. اش قال actualize ترى actualize the commit عندي. اب بروجيكت تو فيرست كوميت. باهي توا واش باش نعمل توا؟ ترى اعمل جيت لوج. بون المحلة ما عندنا قداش جيت لوج، وفما جيت لوج وان لاين. باهي هنا باش يخرج لنا لي دو كوميت بالديتاي. هون الكود نتاعهم اس اش 1 هذاك اسم الكوميت هاكا معناها، ولوتور شكون والدات واسم الكوميت. باهي فما اون اوتر كوموند اسمها جيت لوج تيري وان لاين. جيت لوج تيري وان لاين. لا لا بعد تيري وان لاين. لين entrée ligne les léger. Ouais. entrée. donc شفتوا juste يعطيك الكود اس اش 1 الصغير واسم الكوميت وكهو، معناها moins de détails autres que l'air. فما une autre option one line -n نقصد به اخر انيم كوميت تعمل. تيري par exemple تيري. bon نحن pour l'instant عملنا 2 كوميت. اعمل تيري 1 مش تيري 1 entrée. الكوميت الاخراني setting up project. كان تعمل تيري 2 خرج لك لي 2 derniers commits. تيري 7 المفيد. bon pour l'instant عندنا 2 commits نحن لمحل. هادو كوميت. دونك لي كوموند دوك مقيدوهم عندكم تستحقوا لهم. باهي توا بيسكو هنا توا الا ميز اون بلاس البروجي نتاعها باش تقعد تخدم على الماستر. توا elle va créer une nouvelle branche اللي باش تبدا تخدم عليها. فازي اكتب جيت برانش. توا نعمل واحده قديمه برانش espace développe. bon هذا جيت برانش pour lister la liste des branches. باش تلستي قداش عندك من برانش. باهي جيت برانش develop entrée. باهي توا تشيك اوت. كان شفتوا في الانترفاس على اليمين هاكا في النافيغاتور ديفلوب استعملت، معناها elle vient d'être créée. باهي ارجع توا à cet instant là develop هي c'est une copie من الماستر. كيما الكود اللي موجود ولي فيشي اللي موجودين في الماستر هما بيدهم كوبي في الديفلوب. توا باش نباسكوليو vers الماستر vers plutôt le développe. on va travailler dessus. باش نخدموا عليها ونزيدوا quelques fichiers. ترى git check out. non check out. tu vas basculer من master باش تمشي للديفلوب. لي déjà elle est créée la branche. يعني
اللي كاستعملناها هذيك اكيد تشيك اوت بي معناها تكريها وتشيك اوت في سيرفيس. Donc checkout develop. Donc git branch develop. On a créé la branche develop. Ou checkout, on va basculer dessus. Ah ok, switch it to branch develop. Ok. باهي توا نحن في البرانش ديفلوب باهي امشي للديفلوب وزيدنا فيشي باغ اكزومبل contact.html نجم حتى تصنعه بالكوماند بون تاتش تاتش باهي بس فازي تاتش file.txt باهي باهي اجوتي وكوميتي git add point add file 2 ولا point باهي اعمل كوميت توا نحن ما تنساوش اللي نحن في البرانش ديفلوب git commit ناقصه او تيري ام نيو فايل باهي باهي امشي نشوفوا الانترفاس ترى دونك في النيفو هذا الديفلوب زايدة على الماستر ان با كان تثبت معناها شنو النيو كان فيشي جديد اللي زادته هنا كان نرجعوا توا نحن للبرونش ماستر معناها ما نلقاوهوش راه ورينا الدوسي اش فيه بالضبط الاب الدوسي بتاعك اللي عملته رجعنا للدوسي باش نلقاو هكا الفيشي فايل 2.txt باهي موجود كان نعمل تشيك اوت توا ونمشي للبرانش ماستر توا يبا ديسباريتر هذاك git check out master دونك تنحى الفيشي فايل 2.txt ماهوش موجود باهي ارجع للانترفاس على كرون دونك نحن رجعنا للماستر باهي توا ارجع للديفلوب لازم من غاديك شوف غاديك هاي سيليكسيوني الديفلوب لا الكتيبه نتاع الديفلوب سيليكسيوني البرون وي واكتب تشيك اوت كليك على تشيك اوت اون ديري شفتوا الفازه هذه اون ديري نحن كتبنا جيت تشيك اوت ديفلوب جوست هذايا il t'offre la possibilité à travers l'interface تعمل جيت اد وكوميت اتسيتيرا اتسيتيرا مي ساعات كي تتكوانسا وتوحل بالكدا لازمك منا ولا منا باش ترجع للي كوموند خاطر il va pas te donner la possibilité باش تعمل plusieurs معناها انترفونسيون بالانترفاس منا ولا منا باش ترجع للي كوموند باهي ارجع للتيرمينال باهي نرجعوا توا اعمل اونتري خاطر توا كان تشوف انت ثبت انت في البروش ماستر هو يافيشي لك مي كان ترجع كي تنزل اونتري انزل اونتري اوتوماتيكمون هو باش تعدل الديفلوب خاطر انت بدلت الديفلوب من شو اسمه من النافيغاتور باهي دونك زيدنا فيشي اخر اعمل تاتش باهي لا بلاش تاتش par exemple develop.txt txt باهي هاو كتزيد الفيشي ترى زيد فيه حاجات ترى اكتب فيه باهي باهي git add non statut باهي باهي اعمل commit
git commit-m adding develop.txt. develop.txt. entrée. اوكي ترى شوف الانترفاس. توا شفتك الديفلوب تي اكس تي زيد عليه موديفيه معناها زيد كلمة أخرى ولا نقص ولا دبر بس. نوريكم كوموند أخرى. ابليكاسيون حط ابليكاسيون جيت كنترول اس. نورمالمون أنا أعمل جيت ستاتيو. قال لك الفيشي هذاك il a été modifié. نورمالمون شنو نعملو نحن؟ نورمالمون باش اون فوا خدمت وقال لك موديفي باش تعمل جيت اد بوان باش تاجوتيه معناها جيت اد ديفلوب تي اكس تي ومن بعد تعمل جيت كوميت. لا استناني نورمالمون هكاك نعملو اد ومن بعد نعملو كوميت. على خاطر علاش نعملو؟ على خاطر ديجا هو الفيشي il est موجود معناها il est présent dans le staging area كالزون هذيك اللي اون فوا dedans Git commence à traquer les changements تاع الفيشي. Mais puisque déjà le fichier il existe dans le staging area, du coup, pas la peine de passer git add le nom du fichier, git commit, de suite git commit-am. Vas-y, ekteba git commit, normalement m, mais -a-m. شوف -am. معناها باش نعمل الاد قبل شوف تيري واحدة و A و M لاصقة بعضها. معناتها à la fois je veux faire un add puis الام هذاك الميساج بتاع الكوميت نتاعي اعمل لي كروشي updating develop.txt. فهمتوني ولا نعاود؟ ايوه واضح. انتري كي تعمل ستاتيو ارجع للانترفاس في الكرام. ستاتس اوكي تشيك اوت توا اعمل لوج ترى كان باش تعمل لوج راهو باش يخرجوا لك برشا. كان تعمل 1 لاين خير تيري 1 لاين بلوتو جيت لوج تيري 1 لاين. لا لوج قبل العاد قبل لوج اسباس تيري 1 لاين. هذوك الوحدات الكل توا تنجم تحط. شفت واحد في البرونش ديفلوب وواحد في البرونش ماستر معناها يافيشي لك شنو بالضبط. باغ اكزومبل تقول له انت حاجتي كان بلي 3 ديرني كوميت والا فهمت هذيك اللي شفناها تيري معناها لو انيام كوميت افكتوي. خرجونا هكايا بالديتاي على خاطر ما عملناش 1 لاين. اسباس سي سا. توا نحنا في البرونش ديفلوب ونحبوا لي موديفيكاسيون تستينا الكود نتاعنا والابليكاسيون نتاعنا قاعده تخدم لاباس عليها. توا اون فا فيزيوني ديفلوب افيك ماستر باش نهار اخر كي يجي ان اوتر كولابوراتور il va télécharger شنو il va cloner plutôt الماستر تلقاها فيها تبدا اجور وكود نظيف ونقولوا جاونا به. دونك توا انا في الديفلوب ونحب نعمل فيزيون في الماستر دونك جو باسكول فير ماستر بعد نقول له جيت ميرج ديفلوب. دونك تشيك اوت ماستر تاع جيت تشيك اوت ماستر باش تمشي للماستر. اوكي توا تقول شوف الانترفاس كيفاش ولات. ترى شوف لنا الانترفاس شفتوا هابط اللوطه شويه. دونك الماستر فيها 2 كوميت والديفلوب فيها 3 كوميت زايده على الماستر 3 كوميت. لما حاله نحن جوست لي كوميت نتاعنا سامبل راهو مش كل ما تزيد جمله ولا جملتين في الكود نتاعك تمشي تعمل كوميت. فهمتوني ولا لا؟ جوست اكزامبل دي اكزامبل باش نفهموا بهم مي ريالمون الكوميت لازم يكون خدمه نظيفه هكا. جيت ميرج ديفلوب
il va fusionner هو توا الماستر والديفلوب فرد نيفو، زادت خدمة جديدة tu bascules vers la branche développe تخدم على روحك وبعد تفوزيوني. اسكو واضح للناس الكل ولا نعاود؟ واضح مسيو. واضح. لي كوموند قاعدين تقيدوا فيهم على جنب تستحق، حتى راهو ماهوش باش تستعملوهم الكل، ما خبي تعرفش نهار تستحق كوموند. باهي نزيدو نقدمو ولا يزي فيه البرك؟ زادتي نص ساعة يزيك راهو مسيو. باهي عندنا لي برونش شفنا. باهي تراه زيدنا برونش اخرى، نشوفو كيفاش نفسخو برونش. جيت برانش راش حط سمي اي برونش تحب عليه. كيفاش لازمنا نشوفو ليستوريك وكيفاش نمانيبيوليو ليستوريك. باهي تشيك اوت هاني. بون تنجم انت تفسخها البرونش هذيك اترافيغ لا كوموند برانش تيري دي، معناها ديليت البرونش هذيك. جيت برانش عاد ليه عاد ديما جيت لا عاد يفو سبيسيفيي شو توا انت سامحني انت توا في برونش هنا وتحب تفسخها ما يفسخها لكش راه لازمك تبسك، لازمك تمشي لبلاصة أخرى يعني البرونش أخرى. دونك تعمل تشيك أوت، كي تشيك أوت تمشي للماستر ولا الديفلوب. كي تشيك أوت امشي ماستر ولا ديفلوب، بعد تفسخ البرونش اللي حاسك بها، خاطر سا سفي با انت في برونش وتحب تفسخ معناها ومن بعد يمشي هو ما يعرفش هذاك علاش. دونك جيت برانش تيري دي حط هنا هاكا ديريكت البرانش هاكا طارت. باهي بريسك لا محالة ما عملناش برشا حاجات، شفنا اللي شفناه الجمعة اللي فاتت افيك كيلكو نوفيل كوموند. يزي فيه البركة ولا نزيدو يا جماعة؟ يزي فيه البركة. مي جيسبيغ اللي هذا واضح ومفهوم. اي واضح. واضح مسيو. ما يحكي معايا كان عمر وكوثر وهناك هو والجماعة كل الآخرين. ما نعرفش اسكو قاعدين معانا بالحق ولا لا. هما يقولوا لكم لازمكم تعملوا شنو، شكون حاضر وشكون غايب ولا انا غلط يقول لي اي. مسيو ظهري عندهم بروبليم في الميكرو هذاك علاش قاعدين يجيبوا ديجا في الشات. باهي راه برشا مسيو قاموا كي يكونيكتيو من القهوة بحس منجمش يحل الميكرو. باهي داكورد واضح واضح اوكي داكورد. يعطيكم الصحة والجمعة الجاية بون الجمعة الجاية عندكم دي اس ها؟ كيفاش عندك زاد مسيو؟ عندكم دي اس الجمعة الجاية عند مسيو شو اسمه انيس. اي ديس اي جيستيون دو باهي بروجي معناها باش نقراو في الليزا، معناها باش نجيو لليزا ان ان شاء شاء الله. الله. مسيو وحنا عندنا في الماتير نتاعك أستاذ. نو عندنا ماتير عندنا ديس في الماتير اي هذي ولا لا؟ تعالوا نشوفوا سوا الجمعة الجاية ليلة محل بعد يا اللي بعدها نهار 19 يقبل العطلة يا بعد ما نرجع من العطلة. اوكي واضح مسيو. بعد اوكي ها نشوفكم ان شاء الله الجمعة الجاية بقدرة ربي. ان شاء هاي الله. ربي معاكم وردوا بالكم على رواحكم.
merci monsieur. شكرا يا مسلمة. سلامة.